الاثنين. وش ولاتها مدام؟ ولاتها انا ما نسوقش وانا ما نديرش، معليش. شو اللي قلت له؟ اي مديناه بالجبنه، بالجبنه، بالبخوره. اسمعي انت مريضه، نقول لك لا مريضه، بصح سامعني، اسمعي نهضر معاك. بات عقبي تدفني في وجه 40 راجل لملك البارح. هاي الكاميرا تبان لك الفيديو، تدفني في وجه تقول ما كنتش رجاله. راجل راجل. صوارد صوارد، اسمعي راجل، واش قال لي؟ راجل واش قال لنا؟ واش قال لنا؟ قلت له اسمع، قلت له هيا روحوا نكريو لك، هيا روحوا نكريو. قال لي ها اني موكل واحد. قلت له عيط لنا السيد، اني جاي. قلت له عيط لنا السيد اللي راك موكلو. قال لي وراك مكيل. قلت له، قال لي وراك استنى، قال لي اسمع، قال لي وراك. قلت له نوضوا، زيرناه، جاب الامام هذا. كي جا الامام قال لي شي كورطري. قلت له هي، قلت له الامام تاعك راح تكري لهم. قال لي قلت لهم دار. قلت له قداه؟ قال لي 1500 و700 تاع الاخر. الامام قلت له سير، قلت له شوف هاهم صوار ذكرى هاهم، وزاد جبت لهم مكتوب ربي، كبرت له في طابلو. قلت له هاي زيادة اعطيه يصرف. هاي هربتهم الخاصة. قلت له هاي زيادة اعطيه يصرف. قلت له كري لهم، خليني نهضر معاك. قلت له كري لهم، قلت له شني ما تمدوش الصوار اللي هو. قال لي شيكو، قال لي والله ما نمدهم له. قلت له شوف وروح معاه دير الباي، كي دير الباي قول له مول الدار. قلت له attention يقول لك نخرج. دوكا عيطونا في التليفون قال لك عندهم الجنان تاع تشينا في تيبازا. اسمع اسمع ايه خويا، اسمع عيطنا خويا، انا ثاني مانيش جبر عليهم، حضرت الامام. اسمع امير ود الجوج ود الرومية دير ربي مول l'hôtel يكذب ولادو في جماعة اللي مدت الصوار. شكون خويا اللي مد 72 مليون البارح؟ ما نذكروش اسمه، سمير وكان معنا. عيطت له في التليفون قلت له صاحبي سمير انت اللي مديتهم باكا اروح دي صور. قال لي واش كاين؟ ديت وحضرته مع امير الجوج والجماعة. قال له اسمع، قال له المراة دفنت علينا، قال له المراة في l'hôtel كدرنا لها باطل خرا وطلعوا له الحيط، اروح نديك تشوف. اسمع قلت له اسمع، قلت له خويا احنا راح نديروا الكرا الباقي واش قلنا شي ولا شانه فهمنا شانه. السيد خويا قال لك انا ما نسوقش ما نشريش شانه، ها وش تحوس؟ قال لك ماشي شانه تسالوني ولا عروسنا. خويا عطينا صوره الشانه، نحيت صوره الشانه، عيطت لمولاهم، قلت له واحد خويا صورداتك جا. قال لي والله ما ندي دورك. ثم لا خويا صوردك وين يروحوا؟ واش قال لي؟ قال لي ديهم دبر راسك يا صاحبي، صوردك يروحوا لعبد المؤمن تاع سطيف 450 500 العملية تاعو كلش افالف على قلبو ود بلادنا ديزنا في بعضنا. وقال لي ود الرومية، قال لي لقاو تاع العلم حنان عليها يجيو يديروا القوالب بينا. لا لقاونا حنان يدينا ما مشينا ولا دير ربي البارح. اسمع انا عليا الدين، سيدي سني جاني هنا ومكتوب ربي جبته خويا نحيته من الدين ويقول لك روح. انا خويا الشعب اسمع.